حتى اذا كان الاكل سلق بس فوق احتياجك راح تسمن. يا الله، رجعنا على نفس السالفة. شوف لي هذا الفيديو. شفت الفيديو؟ اذا انت من راح تيجي للنادي تتدرب ما راح تحرق دهون. انت الشغلة اللي راح تسويها تحرك عضلاتك، تكبر عضلاتك، تضخ لها دم. هاي انتهينا من عندها، والله انتهينا من عندها. الشغلة الثانية شنو هي؟ من تسوي حركة، الحركة هاي بها سعرات حرارية راح تنصرف، رحم الله والديك. بس من ترجع للبيت وتاكل اكل مخربط، حتى اذا كان الاكل سلق بس فوق احتياجك راح تسمن. انت بهاي الحالة راح تسمن. خلي فرق بين المعدة وعضلات المعدة وبين الدهون الفوقاها. الدهون الفوقاها شلون تروح؟ رتب الاكل.